بغات شي وحده يكون من الفوق sur mesure ولتحت وهي غادا كت évaser. تنحط ال corsage الاساسي وتنخلي le mesure الفوق ولتحت كنجي كنوسع، كندير le évasé. بغات شي وحده الكتاف طايحين، غادي نحط ال corsage الاساسي وغنهبط الكتاف. يعني دائما نحط داك ال corsage الاساسي ديال داك السيده. علاش؟ باش كيعطيني les mesures ديالها exactes، كيعطيني القياسات ديالها بالضبط، وعاد كندير الاضافات ديال داك ال modèle. Donc بالنسبة نمشي من هاد ثلاثة ديال النقاط، ها نتوما النقطة ديال الصدر، النقطة ديال الصدر، النقطة ديال الخصر والنقطة ديال الورك. هكذا خاص يمشي بثلاثة بيهم. Voilà، هكا مزيان، واضح لكم؟ انا تنفضل. الهام راه قلبت ال patron. عندي هنايا الجهة محلوله، الا بغيتو محلولين راه عندي هنا الجهة المحلوله. هذا هنا خديت الثوب طويتو على 4، هذه الجهة المسدوده وهذه الجهة اللي فيها هاد الجهة المحلوله، جهة مطويه وجهه محلوله. الثوب عندي فيه 3 متر في الطول ومترو 50 في العرض، طويتو على العرض. هذا patron اللي صايبت. والسيدة إلهام، هانتي هذا راه طويتو على 4. دابا هنا راه 4 ديال الطروف مسدودين، هادو مسدودين. هاي دورة العنق 8 ياكي، هبطنا بجوج، عرض الكتفين 20، ها هي هبطت ب4 سنتي ياك. دابا انا فين شكيت؟ السلام عليكم أستاذة إلهام، أنا نقصت داكشي اللي قلتي لي، انا نقصتو وعاودت عاوتاني قطعت ال patron وقطعت الثوب. وانا الحمد لله دابا في داري مقابله وليداتي جالسة وخلا داك، والحمد لله جمعتي ناشطين في هذا ال groupe. والله القسم شحال من حاجة استفدناها، كيفاش نطويو الثوب بعدا، كيف بغيت نسولك تتجاوبيني، تنسولك وتتجاوبيني، الا ما عرفتش شي حاجه. يعني بزاف بزاف استفدت انا بعدا، والله العظيم الا حاسه براسي مرتاحة في هاد الدورة هادي قسما بالله. وتنتمنى وحق الله وتنقول الحمد لله، زعما انا غنتعلم يعني مع هاد السيدة الله يجازيها بخير، انا غنتعلم والله القسم. دايرة انا بحال يعني حسبتينا بحال خواتاتك، ماشي زعما، والله القسم ولينا معاك عادي، ولينا معاك تنهضروا معاك عادي والله القسم. اختي الهام والله يجازيك بخير والله يخلي لك وليداتك، وديما تندعي معاك، والله يجعل ربي يعطيك صحيحه صحيحه صحيحه.